سيدي الرئيس، أعضاء سيدة الرئيسة، أعضاء هيئة التحكيم الموقرة، إني أنا الماثلة أمامكم المحامية هديرة الشربيني وزميلتي الفاضلة الأستاذة هاجر الديب، فريق رقم 10 حاضران عن المحتكم ضده في هذه القضية، ألا وهو البائع الذي يعمل في مجال التصنيع لكل المواد حسب الطلب وسمعته ممتازة في ذلك المجال. تحتوي مرافعتنا على 20 دقيقة سوف نختصمها سويا أنا وزميلتي. سأقوم بعرض الدفع الأول بينما ستتولى زميلتي عرض الدفع الثاني مبينين لعدالتكم كل ما نقوله بالأدلة والأسانيد القانونية، راجين من عدالتكم الموافقة على طلباتنا. أعضاء الهيئة الموقرة، أشرع في مرافعتي دون استهلالات أو مقدمات منضمن لما سبق من وقائع، وبالإضافة عليها ملتمسة الإذن ببعض الاسترسال دون التكرار وبعض الإضافة دون الاستضافة. لذلك ألتمس من سيادتكم وبصفتكم محقق العدالة التي هي واجبكم المقدس والذي تؤثرون في سبيله كل غال ونفيس، ولا تدخرون وسعا بغية القيام بهذا الواجب وتأديته على أفضل وجه كما يجب أن يكون، بل أفضل مما يجب أن يكون. حضرات السادة المحكمين، يتفنن المحتكم في تفنين القضايا يفصلها ويلفقها حسب أهواله ويزحمون بها وقت حضراتكم. قضيتنا اليوم نموذج صارخ لهذا الصنف من القضايا الملفقة. نظرا لوقت حضراتكم وتحديدا بلا إطالة، اسمحوا لي بأن أرجع لسيادتكم قبل 4 سنوات مضت، حيث كان هناك تعامل بين المحتكم والمحتكم ضده، وكان تعاملا ناجحا ومرضيا للطرفين، إلا أنه في اليوم 20 من شهر مارس لعام 2012، تلك هو التاريخ الذي نحن بصدده الآن، تعاقد كل من البائع والمشتري مرة أخرى واتفقوا على شروط العقد، ومن بين هذه الشروط أن يكون الخشب بلوط، مقاعد دائرية، اللون أخضر، بالإضافة إلى أن تكون التسليم خلال 6 أشهر، والعقد شريعة المتعاقدين لما يتضمنه من إيجاب وقبول وفقا لنص المادة 14 و15 من الاتفاقية التي بين أيدي حضراتكم. سيد الرئيس، التزم موكلي بكل بند في العقد لم يخل موكلي بالبنود المذكورة في العقد المبرم، ذلك وفقا لنص المادة 35 فقرتها الأولى، تنص على البائع أن يسلم بضاعة تكون كميتها ونوعيتها وأوصافها وتعبئتها مطابقة لأحكام العقد. بالفعل طابقت صفقة موكل العقد، مما يدل على سوء نية المحتكم وحسن نية موكلي. فاللون لا يعد مخالفة جوهرية، ذلك وفقا لنص المادة 46 فقرتها الثانية، تنص على أن لا يجوز للمشتري في حالة عدم مطابقة البضائع للعقد أن يطلب تسليم بضاعة بديلة إلا إذا كان العيب يشكل مخالفة جوهرية. فاللون لم يمنع مقاعد من الاستخدام المخصص من أجله. سيدة الرئيسة، طابقت صفقة موكل العقد، ذلك وفقا لنص المادة 39، فهذا دليل على حسن نيته وسوء نية الآخر. فإن هذه الورقة التي بين يدي الآن لم تحدد إذا كان اللون أخضر فاتح أم إذا كان اللون أخضر غامق. فإذا كان يريده المشتري بدرجة محددة تحديدا وتفصيليا، لماذا لم يأتي بعينة أو بنموذج كي يوضح لموكله ويؤكد عليه أنه يريد درجة محددة؟ وهذا معلش أنا آسفة ما أقطع حضرتك، عينة اللون دي كانت مرفقة بالعقد؟ غير مرفقة سيدتي، إني أطلعها على سيادتك لكي أنه لون محير لم يحدد إذا كان أخضر فاتح أم أخضر غامق، وإذا كان الخصم يريد درجة الأخضر الفاتح من درجات الألوان
لماذا لم يأتي بنموذج أو عينة لكي يجبر موكل؟ هذا حق. يعني معلش عشان أكمل سؤالي، ده لون الكرسي؟ نعم. اوكي. وفقا لنص المادة 35 فقرتها الثانية دي. أما النقطة التي لا يمكن إغفالها أن البائع التزم بكل الشروط والبنود المنصوص عليها في العقد المبرم وفقا لنص المادة 30. سلم موكل البضاعة مطابقة للشروط، على الرغم من ذلك إلا أن السائق لم يستلم المشتري البضاعة. نعلم ذلك متى؟ بعد شهرين. نعم، بعد شهرين من وصول البضاعة الميناء، على الرغم من أن خبراء فنيين أرسلهما جاء بالتقرير أن كما يدعون أن البضاعة معيبة. لماذا بعد يومين من وصول الصفقة أرسل الخبراء، وإلا أنه اعترض خلال شهرين، فمدة غير معقولة بين اليومين والشهرين. إلا في اليوم تعريف حضرتك بالمدة المعقولة؟ المدة المعقولة كما اتفق جميع الفقهاء أن تكون أسبوع من يوم العلم بالعين. ممكن تديني أمثلة عن الفقهاء اللي استخدموا أسبوع كمثال للمدة المعقولة؟ الدكتور أحمد الزري الفقيه. اوكي، تفضل. وصلت البضاعة الميناء في اليوم 16 من شهر أغسطس لنفس العام. تقرير الفنيين في اليوم 18 من نفس الشهر. يومين. هل اكتشفوا العيب خلال يومين؟ اعترضوا خلال شهرين؟ فهذه المدة غير معقولة، مما يدل على سوء نيته، لكن هنا سوء نية من نوع خاص. والكارثة العظمى، حفظ موكل البضائع على حسابه الشخصي في ظل ظروف اقتصادية وعالمية راهنة مضطربة، فموكلي لا يريد أن يحتمل سوء نية الغير. دفع 5000 دولار أمريكي في الوقت الراهن يؤدي إلى اضطراب موقف موكل المالي، فضرب قلبه دما وانخدع بما يسمى بالوما. صديق كان واهما لمعنى الأمانة والإخلاص. كان يجب على محامي الخصم قبل رفع ادعائه أمام عدالتكم أن ينتبه من نص المادة 69 فقرتها الأولى قبل أن يعرض ادعاء. تفيد هذه المادة على إذا كانت الصفقة موجودة في الميناء مطابقة لشروط وأحكام العقد، على المشتري أن يتحمل التبعة وليس على البائع. أما بالنسبة لنص المادة 62 التي تجبر المشتري على دفع الثمن المتبقي واستلام البضاعة البديلة، إلا أن موكلي يريد الفسخ. نعم، يريد الفسخ لأن المشتري لم يستلم البضاعة من الميناء، وكلف موكلي تكلفة تخزين باهظة، بالإضافة إلى أنه لم يدفع الثمن. هذا فلم يطلب موكلي الفسخ فقط، إلا أنه طلب بالتعويض لما لحقه من ضرر مادي وأدبي وخسارته الفادحة وكسبه الفائت. وفقا نص المادتين 74 و61، فلم يكتف القسم بما فعله بموكله إلا أنه طلب التعويض، فهنا الإثراء بلا سبب بعينه. سيدة الرئيس، أعضاء الهيئة الموقرة، اسمحوا لي بأن أختم مرافعتي بأن أعبر عن ثقتي الكاملة في عدالتي، في أنهم مهما تفننوا الاختلاق، مهما أتقنوا فنون التلفيق، سيكونون عاجزين كل العجز عن تطبيق العدالة، لأن العدالة لها أعينها السامية. لا أريد بالرحمة أن تتجاوزوا لموكلي عن شيء لا يستحقه عدلا، لأني لا أقول أن الرحمة فوق العدل، بل أقول وبكل صدق أن الرحمة أسمى درجات العدل، فأنا أشاهد العدل في أعين حضراتكم في أسمى معاني وأرقى صور. شكرا أعضاء الهيئة، فلتتفضل زميلتي بتكملة المرافعة. أستاذة سوى عندها سؤال وبعد كده أستاذة أحمد. اتفضل. أنا عندي سؤال، على أي أساس قانوني موكلكم أخطر البائع إن هو العقد باطل؟ أنا البائع المشتري العقد باطل. طابقت صفقة موكلي العقد ذلك وفقا لنص المادة 35 فقرتها الأولى التي توجب على البائع أنه يلتزم بتسليم كل ما جاء في العقد من نصوص وبنود، وهذا بالفعل ما فعله الموكل. فلم يتضمن العقد بند العجلات أو أن تكون المقاعد لذوي الاحتياجات،
تضمن خشب بلوط، وبالفعل جاء أن تكون التسليم خلال 6 أشهر وسلم قبل الميعاد بشهر، وأن تكون المقاعد دائرية، وأن يكون اللون أخضر. لم يخل بموكلي بأي بند من العقد. فلا يبطل العقد؟ لا، هذا لا يبطله. موكلي يريد الفسخ لسبب آخر، للامتناع عن دفع الثمن، وأنه تلك البضاعة في الميناء من مكلف موكلي تكلفة تغسيل باردة، ذلك وفقا لنص المادة. بس هو اللي موجود في العقد ان هو المشتري بيعمل فيها العقد برضه. لم أسمع. موجود في حساب القضية بتاريخ 1/12/2012 وجه البائع اختارا ان المشتري بيعمل فيها ان العقد باطل. العقد باطل من ناحية أنه لم يلتزم بالمواصفات المنصوص عليه، فكيف لنا نجبر البائع على تنفيذ التزامه ولم نجبر المشتري على تنفيذ التزامه؟ لم يستلم البضاعة من الميناء، لم يدفع الثمن المتوقع، فموكلي لم يخالف أي بند، بالعكس أعطى له فترة قرابة 3 أشهر ونصف، وهي تلك الفترة عند وصول البضاعة الميناء إلى أن سحبه، مما يدل على حسن نية موكلي. فهذا حسن نية ولكن ظاهر كظهور الشمس. أستاذة هدير، خليني أقرب وجهات النظر. هل حضرتك شايفة إن في تعارض ما بين الفاكس اللي اتبعت يوم 1/12/2012 ببطلان العقد وما بين الطلب اللي اتقدم في 20/1/2013 ببطلان العقد؟ هل حضرتك شايف ان في تضارب ما بين الفسخ والبطلان؟ ذلك القسم من اختصاص زميلتي الا انني ساجاوب عليه. موكلي يريد ان يلتزم بما اوفى به الى اخر لحظه مع المشتري. اعطى له مهله 2 أسبوع وانتظر 2 شهر. لا، خليني اسالك سؤال بطريقه ثانيه. موكل حضرتك عايز يفسخ العقد ولا عايز يبطله؟ يفسخ العقد، لأن المشتري لم يلتزم بتنفيذ التزامه. عظيم. يبقى الفاكس اللي اتبعت 1/12/2012 ببطلان العقد ده اتبعت بناء على ايه؟ تكلفة التغسيل الباهظة التي تحملها موكلي، لم يلتزم المشتري بدفع الثمن، وهذا بند جوهري في العقد، أن يتم تسليم الدفعة الثانية من الثمن بعد وصول البضاعة الميناء واستلامها للمشتري. فلماذا لم يستلمها؟ مما يدل على سوء نيته. شكرا أستاذ هدير. أستاذ أحمد. هو بالنسبة للرسالة الإلكترونية اللي بعتت لكم إن هو بيذكر بكذا كذا كذا كذا، وأنتوا طبعا شايفين إن ده هو أصلا ما اتفقش من الأول وإن ده مختلف للبنود، تمام؟ ليه ما ردتوش عليه؟ ليه تجاهلتوا الرسالة البريدية بتاعته؟ فلتسمح لي عدالتكم بأن تتوجهوا بنفس السؤال لزميلتي، فإن هذا الجزء المختصة به في دفاعها وتفيد حضراتكم أكثر مني. أستاذة هاجر. سيدتي الرئيسة، حضرات السادة المحكمين، حينما ينقلب الحق ستنقلب الأمور رأسا على عقب، وتملأ ساحات التحكيم قضايا رفعت من أصحابها تحاكم المظلوم ظالما، ويترافع ذويهم بالتكاثر على المظلوم ظلما وافتراء، حتى يخولوا للظالم مزايا لم تخلق يوما إلا لمظلوم. حينها نكون في أوج الظلم والظلمات، لذا جئنا إلى محرابكم واثقين بأنكم ناصفين ومنصفين الذنب. استكمالا لما عرضته زميلتي الفاضلة، حيث قالت بأن المدعي ادعى بأن البضاعة غير مطابقة للمواصفات، بالإضافة إلى كون البضاعة مخالفة للون إلا أنها جاءت بدون عجلات. فبالله عليكم أجيبوني، أي بند أو أي شرط قد جاء بالعقد ألزم موكلي بأن يسلم بضاعة بعجلات؟ أنه عند الاتفاق على المسائل الجوهرية لم يذكر هذا البند أو الشرط مطلقا، مما يجعلنا نؤكد بسوء نية المشتري الذي أراد أن يضيف شرطا جوهريا في العقد، ولكن متى؟ بعد يومان، عقب مرور شهر كامل سيدتي الرئيسة، عقب مرور شهر كامل، وهذا طلب لغرض خاص، والغرض الخاص تطبيقا لنص المادة 35 فقرة 2 باء تقول بأنه لابد
من أن يذكر ذلك صراحة أو ضمنا عند إبرام العقد. فأين ذلك التصريح؟ ليه ما ردتوش على الرسالة؟ ليه ما ردتوش عليه بالرسالة؟ إن موكلي لم يرد على رسالة المشتري نظرا لأنه لم يرى تلك الرسالة من الأساس، وأكبر دليل على ذلك هو عدم رده لا بالقبول ولا بالرد ولا بأي طريقة من طرق الرد، وإن ذلك يفسر لصالح موكلي، وذلك لأن السكوت أيضا يدل على عدم القبول، ذلك بافتراض أنه رآها وسكت، وذلك تطبيقا لنص المادة وذلك تطبيقا لنص المادة 18 فقرة 1. وحتى إن رآها فإن الإيجاب الجديد يحتاج إلى قبول جديد، وإن موكلي لم يقبل بذلك، وذلك طبقا لنص المادة 18 فقرة 1. سيدتي الرئيسة، السادة أعضاء هيئة التحكيم الموقرة، إن المشتري إن كان يريد هذا البند الجوهري بالعقد، وأنا أجزم بأن عند التحدث عن العجلات بأن هذا هو بند جوهري، لأنها تفرق بين المقاعد العادية للأشخاص العاديين وبين المقاعد لذوي الاحتياجات الخاصة، وذلك أعتقد بأنه في أهميته أقوى من ذكر اللون في العقد. ولذا فإن موكلي لم ينفذ البند الذي قد أضافه المشتري بعد العقد بمرور شهر كامل. وإذا تحدث خصمي عن العرف، أنا أؤكد وأعلم بأن المادة 8 فقرة 1 تؤكد على العادات التي اتفق عليها أو التي تعامل بها المشتري أو البائع، ولكن من نفس تلك المادة بنفس الفقرة فقرة 1 تؤكد على استقرار المعاملات. فأين ذلك الاستقرار سيدة الرئيسة؟ أين ذلك الاستقرار هيئة التحكيم الموقرة؟ وهذا هو ثاني دليل على سوء نية موكلي. معلش استاذه هديه، ممكن توضحي الحته دي النقطه اللي ليها علاقه بالماده 8 وموضوع الاستقرار؟ تمام. سيدة الرئيسة، إن المادة 8 فقرة 1 تؤكد على أنه لابد من تؤكد يعني طبقا ليست بنصها ولكن بمقتضاها، تؤكد على العادات التي اتفق عليها الطرفان، بأن تتبع العادات التي اتفق عليها الطرفان، ولكن من نفس تلك الفقرة تؤكد أيضا على أن تكون المعاملات مستقرة على ذلك. هل استقر التعامل على ذلك أم انقطع لسنوات؟ إنهم قد تعاملوا لمدة 4 سنوات، ولكن انقطع هذا التعامل لمدة 2 كاملات. فكيف سيكون لموكل حتما عليه أن يكمل هذه الحلقة ضمن السلسلة؟ هل هذه حلقة ضمن سلسلة؟ هل هي حلقة متصلة متواصلة؟ ليست بذلك. استاذه هاجر معلش انا بس عايزه اراجع معلومه مع حضرتك بتقولي ان هم تعاملوا مع بعض لمده 4 سنوات وان العلاقه انقطعت من 2. شكرا. سيدة الرئيسة، السادة أعضاء هيئة التحكيم الموقرة، بالرجوع للتعاملات السابقة أيضا التي أشارت إليها الوقائع بأن بعض المعاملات كانت تتعلق بذوي الاحتياجات الخاصة، ومعنى ذلك أنه ليست كل المعاملات، مما يجعلنا نجزم بأنه من المفترض أن تكون بل من المؤكد أن تكون متعلقة بسلع أخرى ومتعلقة بصفقات أخرى. لقد خلق الله الإنسان، هناك الأشخاص العاديين وهناك من هم من أصحاب ذوي الاحتياجات. هل كل ذوي الاحتياجات مقعدين سيدة الرئيسة؟ فهناك من هم المعاقين ذهنيا، من هم الصم، من هم البطن، من هم أيضا المكفوفين. نظرا لعدم عدم وجود وقت كافي سأقوم بعرض طلباتي. أولا، أطالب بفسخ العقد لعدم استلام المشتري للبضاعة. ثانيا، أطالب بالتعويض عن عدم استلام البضاعة، وذلك بالتعويض العادل عما لحق موكلي من خسائر وما فاته من كسب والتي تمثل في عدم استلام البضاعة. سيدة الرئيسة، السادة أعضاء هيئة التحكيم الموقرة، يا من جعل الله العدل هو قولكم وسمتكم، فقولكم إنصاف وراحة للمظلوم، وصمتكم رحمة للظالم لن تطول.
حتى تظهر الحقيقة وينتشر نورها. فأيدكم الله، وفقكم الله، سددكم الله إلى ما يحب ويرضى. وأعتقد بالدكتور